يا عالم يا بشر فيقوا، ليش بعدكم غافين عنا صبية بعمر الورد منسية ومدبوحة اسمها فلسطين؟ وصاكم فيها عيسى المسيح ورسولنا الأكرم من بداية الكون ليوم الدين. فيها ملائكة بعمر البراءة وقلوبها فواحة بعطر الياسمين. يلي عم تنادوا بالإنسانية، هدول أطفال شو ذنبهم؟ ماشي فيهم عداد الموت. والله حرام اللي عم يصير فيهم، حرام. عم ينادوا ويقولوا نحن روح ومش أرقام، بدنا نعيش ونشوف بكرة ونحقق خيالنا والأحلام. عم ينادوا بالإنسانية، ليش عم تخفوا الحقايق وتدعوا بالحق؟ فيقوا يا فاتحين الشاشات، ما عم تشوفوا إجرامهم؟ معقول مات عندكم الضمير وانكشفت أكاذيبكم؟ وينكم يا عرب؟ وينكم يا دعاية الإسلام؟ أطفالنا أجمل الخلق. أنا الطفل المذبوح بسلاح جوهم الوحشي والحربي، ما حركت مشاعركم وضمائركم يا عربان، يا أشهر خلق الله، بأسلوب ازدواجية وتلفيق الأكاذيب والأوهام. محيتوا تدويناتنا ومنشوراتنا بكافة وسائل التواصل. مهما محيتوا وحذفتوا وضللتوا، عنا ذاكرة خالقها الله ما بتنمحى مهما جار عليها الزمان. حسابكم بالآخرة، كبروا جرايمكم في حساب عادل مبدأ، كما تدين تدان. روح الأطفال المذبوحة عم تسبح بسابع سما، أصوات على مسمع الملائكة، كلمات عم تتردد على مسمع الأذان. بدي ماما، ماتوا ولادي جوعانين. قولوا بسم الله ما تخافوا، هيدي حكاية عروس الأوطان اسمها فلسطين، رح تتحرر بإذن الله وتخلص من هجيتكم يا أنجاز، وقربت نهايتكم مهما طال عليها الزمان. نحن بشر مش بورصة، عداد وأرقام خبروا أجدادنا عن حكاية وطن له ماضي وتاريخ حاضر ملطخ بالدم والعار. ليش عم تخفوا الحقايق؟ حرام عليكم، حرام الضمير عندكم مات. الله ينصر فلسطين، فلسطين حرة ورح تتحرر بإذن الله.